عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنهضر لكم على السجادة ديال القدمين ديال المساج اولا الطابيه ديال المساج. المهم كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي مغيلفه في بلاستيكه ديالها، كتجي في الكرتونه ديالها ديال الكرتونه ديالها. الناس اللي باغيين ياخذوها يسكرينيو طبيعة الحال حتى تشوفوا يعني الفيديو كامل، والا كنتو باغيين تاخذوها سكرينيو الكرتونه. المهم انا دومونديت عليها من مواقع التواصل الاجتماعي. المهم كتجي بحال هكا، يعني الكرتونه ديالها كتجي بهذا الشكل هذا. المهم اول حاجة غادي هما كاينين جوج ديال الطابيات، كاين الطابيه الصغيرة وكاين الطابيه الكبيرة. غادي نهضر لكم اول حاجة على هاد الطابيه، طريقه التشغيل ديالها يعني والمميزات ديالها. هاد الطابيه هادي شفتوا كيفاش دايرة، مناش مصنوعة. مهم هاد البلاصة راها ملسه، وهنايا كاين واحد الجهاز صغيور بحال هكا، وهنايا راسمين لكم البلاصة ديال القدمين. هاد البلاصة ديال القدمين كتحط هنايا، يعني كتحط هي طريقه الاستعمال ديالها كتحط في الارض هي الاولى، يعني ما كتحطش فوق شي حاجة رطبه، كتحط فوق الارض، وكيتحطوا الرجلين بحال هكا، يعني كيتقادوا صباع مع الصباع وهكا. هاد القدمين حتى هنايا هاد البلايص هادو كيتقادوا. المهم وكيف ما تشوفوا معايا عفوا، هنا راه راسمين يعني المناطق، هنا راه كل منطقة معنية بمنطقة في الجسم، يعني كل منطقة هنا مرسومه هنايا في هاد الرجلين هادو راه عندها علاقة بالجسم ديالنا. المهم كيف ما قلت لكم كتحطوها في الارض، كتحطوا رجليكم صافي. دابا كتبداو تخدموا الطريقة ديال الاشتغال ديالها. هنا غنقرب لكم مزيان. هنا كيف ما كتشوفوا معايا عندها هنايا الزائد وعندها الناقص، وهنا عندها les modes يعني الاشكال كيفاش كتخدم. كتحط رجلين وكتشعل بحال هكا بالزائد. هنا كيبداو كيعطيوكم شحال بغيتو ديال يعني شحال بغيتو ديال ال volume، يعني ديال ال volume هنا، يعني الدرجة، عفوا الدرجة ديال الاهتزاز. هنا كتخدم بالاهتزاز، ملي كتحطوا رجليكم هنايا هنا راه كيبقى بحال شكل اهتزاز. هاد الاهتزاز فيه اشكال، يعني كاين اهتزاز كيكون قوي، كاين الاهتزاز كيكون مرتجل بحال هكا، يعني كاين اشكال من الاهتزاز. صافي من كتسمعوا اهتزاز راه ماشي اهتزاز كبير، راه غير خفيف، يعني كيضرب لكم غير دوك الاوتار العصبية ديالكم، يعني غير بشوية. هنا كيف ما قلت لكم هنا كتزيدوا القوة ديال هذاك الشكل اللي اختاريتو نتوما. مثلا هذا هو الشكل الاول، عجبكم هذا ممكن تاخذوه بحال هكا. هنا كتبقاو كتزيدوا هنايا les modes، كتبقاو كتختاروا الشكل اللي نتوما باغيين، اللي محتاجين نتوما، محتاجين في الجسم ديالكم، شنو ال mode اللي نتوما مرتاحين فيه هنايا. وهنا كتبقاو كتزيدوا في ال volume ديال هاد les modes، وهنا كتنقصوا يعني شحال الدرجة اللي بغيتو. صافي كتبقاو تنقصوا وكتطفيو منها، يعني كتبقى تنقص حتى كتنقص صفر وصافي كتطفى. يعني هذه طريقه الاشتغال ديالها. هنا كتعمل هاد الطابيه على واحد يعني عندها واحد الدور كبير في الاسترخاء ديال القدمين. الناس اللي كيلعبوا مثلا sport ولا كيديروا مجهود عضلي، ولا الناس اللي كيخدموا في واحد الخدمات اللي كيكونوا صعاب شوية، كيحتاجوا مجهود عضلي، فهاد الطابيه هادي غتعاونهم شوية فاش يترخاو ليهم، يعني دوك الجسم ديالهم كيترخى، يعني كتحس بواحد الراحة ملي كديرها. كذلك هاد السجادة كتعاون على تحسين الدورة الدموية وكتخفف من الالم، يعني الالم اللي كان فيك في شي جسم يعني في شي عضلة هي كتخفف منه، يعني كتعطيك واحد الاسترخاء ديال القدمين. هو بحال يعني هاد الجهاز هو بحال كيعطي واحد الشحنات يعني كهربائية، غير بحال يعني واحد الشحنات كهربائية كتطلق في الجسم بواحد الطريقة خفيفة، يعني كدير لك واحد المساج. المهم يعني الوقت اللي يمكن لكم تستعملوه فيه، يعني ممكن تستعملوه فيه في اي وقت نتوما بغيتو. بالنسبة للناس الا كنتم محتاجين مثلا يعني محتاجين مساج، ممكن ديروه في اي وقت بغيتو نتومايا. المهم كديروه حتى على الوقت وحتى على يعني المدة الزمنية اللي بغيتو، يعني كديروه وقت ما يعني الوقت اللي بغيتو نتوما، يعني اختياري. باش عجبني انا بانه à part كيدير المساج، فكتلقاو ان هذا الجهاز راه ساهل انكم تهزوه في اي بلاصة بغيتو، يعني هنا ممكن تحولوهم، يعني ما كيكونش fixe. باش نزيدكم كذلك مثلا كتكون شي بلاصة منفوخه، مثلا رجل منفوخه او لا هذا، فكيحاول انه كيخفف من هذاك الورم ما كيبقاش. كذلك كيمحي يعني اولا كيخفف من الدوالي اللي كيكونوا في القدمين، حتى هما راه من يعني كيعطيو حتى هما الام، حتى هو كيخفف منهم بصراحة مزيانين. بغيت نقصد بانه يعني مزيان، يعني بصفة عامة مزيان للقدمين. هنا ممكن يديروه الدراري الصغار، يعني وليدات الصغار، ممكن يديروه كذلك المراهقين، وكذلك ممكن يديروه حتى النساء والرجال، يعني عادي. هذا صالح، هذا الجهاز صالح للناس كاملين، وحتى الناس الكبار، يعني حتى الناس الكبار اللي صافي يعني رجليهم ما بقاوش كيقدروا يمشيو بيهم مثلا، او لا كيضروهم بزاف ولا كيتنفخوا ليهم بزاف، فهذا غيعاونهم مزيان. هنا نسيت ما قلتش لكم بان هذا الجهاز يعني طريقه يعني باش كيوصلوا يعني الكهرباء، هنا راه عندهم واحد chargeur صغيور كيف ما كتشوفوا معايا كيتعطاهم. donc صافي ساليت لكم انا من هاد الطابيه، غادي ندوز لكم الجهاز الاخر اللي كيجي معاه المرافق ديالو. هذا هو الجهاز الثاني اللي كيجيو معاهم، وهذا الجهاز هذا حتى هو زوين بزاف، وهذا غيعاون الناس بزاف. هذا اللي كيف ما قلت لكم، هذا الاول خاص غير بالقدمين، هذا خاص باي منطقة في الجسم، الركبه، الايد، يعني.